لأكسر حدة الرسميات، اسمحوني أن أحاول أن أقرأ شيئاً من شعر أحمد الفرجوني، من الشعر العامي، من العامية السودانية. فاعذروني إذا كانت اللهجة يعني ليست سليمة 100%، وأنا في الطريق اتصلت بصديقتي وحاولت أن أتأكد من نطقي، لكن الله أعلم، هم عايشين طول عمرهم في قطر، فالله أعلم من نطقي. يا شدير الودي، يا شدير الودي، أنت الصدق سويت، وعرقك في تراب وطنك غرست لويت. أنا يا شدير باي، لفلفت قلبي طويت، طفت بلاد ولاقيت ناس، وغير وطنك وطن ما لقيته.